العز والجاه اللي ركضت وراهم بيكونوا بين اولاد بلدك، مو مع المحتل اللي اشتراك بالمصاري. ورب العزة لخليك عبرة لكل الناس ولكل مين بيفكر يتشبه فيك. الصقر الحمصي يحلق في السماء، انتبهوا أيها الجنود، هذه الرسالة فورية من أجل أهل الرسن. اخرجوا أيها الصقور واسندوا الضباط التي انشقت في الرسن مع دباباتها. توجهوا أيها الصقور 3 إلى الرسن فورا، ولا تدعوهم يأخذوهم إلا على جثثكم. لا تسلموا هؤلاء الضباط وهؤلاء الجنود الذين انضموا إلى الثورة مهما كان السبب. روح روح روح، العمى بعيونك شو شعاري. أيها الصقور 3 إلى الرسن فورا. سنقتل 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 قرى العلويين، سنقتل ضباطهم، سنبكي أمهاتهم، لن نبقى مكتوفي الأيدي بعد اليوم. عندك طائرات، عندنا طائرات، وعندنا طيارات. الحمصي يحدث السماء، انتبهوا أيها الجنود، رسالة فورية من أجل أهل الرسن. اخرجوا أيها الصقور واسندوا الضباط التي انشقت في الرسن مع دباباتها. نحن النسور، نسور سوريا العرب، نحن النسور، نسور سوريا العرب، نحن النسور، نسور سوريا العرب، نحن النسور، نسور سوريا العرب. ساحاتنا شواهق، أمجادنا بيارق، إن زمجرت سماؤنا فكلنا صوارق. ساحاتنا شواهق، أمجادنا بيارق، إن زمجرت سماؤنا فكلنا صواعق. نحن النسور يا العرب. سوريا يا بلاد العز، مجدك علا علا، شوكي بعيون الغدار الدنيا بتشهد كلا. سوريا يا بلاد العز، مجدك علا علا، شوكي بعيون الغدار الدنيا بتشهد كلا. بدي غازل سوريا هواها بشمس فيا، بدي غازل سوريا هواها بشمس فيا، سوريا ويدا والله الحامي سوريا. سوريا بخير، قائدنا بخير، سوريا بخير، قائدنا بخير، وإن شاء الله تضل سوريا عطول بخير. سوريا انت القلب والروح والعين، وانت ما بعد منك حبايب والله حبايب. كل دقة بقلبي عم ترفع عاشت سوريا، كل دقة بدعي وبصلي الله يحميها. كل دقة بقلبي عم ترفع عاشت سوريا، كل دقة بدعي وبصلي الله يحميها. سوريا المعشوق الأول، حبك باقي وما بيتحول. سوريا المعشوق الأول، حبك باقي وما بيتحول. سوريا بقلبي وبروحي والله بفديها، سوريا بقلبي وبروحي والله بفديها. سمعت الشمس تهمس همس صباح الخير سوريا، صباح الخير يا أرض الخير، شمسك مين يطفيها. سمعت الشمس تهمس همس صباح الخير سوريا، صباح الخير يا أرض الخير، شمسك مين يطفيها. سوريا يا أرض العز، ما بترجع إلا لله، ما بتنضم وما بتنهز، منصورة بإذن الله. سمعت الشمس تهمس همس صباح الخير سوريا، صباح الخير يا أرض الخير، شمسك مين يطفيها. إيه لك الله يسعد لي صباحك، الله يسعد لي صباحك يا بيت الكل يا سوريا، صباح الخير.